الو وين الهواية؟ وين راكي انتيا؟ وين راكي؟ مالكي ماكش قاعدة تردي؟ ماشي انا وانتيا عندنا programme نصوروه. فهميني déjà انا ماني حاكمه والو، اش غادي نديرو؟ شاف البرنامج اسمه واش راه يدور. واش راه يدور هو برنامج تفاعلي توعوي ثقافي يشارك معكم كاع المواضيع اللي دارت ال buzz في السوشيال ميديا. السوشيال ميديا معناها فيسبوك، تويتر، انستغرام، واي حاجة انتم تقولوا لنا عليها. ايوا هذه وين غادي يديروها؟ واش من قناة؟ انا باغي نعرف حبابي يشوفوني. تاش تقولي لحبابك يتابعونا على قناتكم DTV Algérie. صح c'est bon، مكاش مشكل. حبابي تنساش تلقاونا في ال DTV.